السلام عليكم، نقدم التحية تاعي الى جميع الشعب الجزائري. Bon، الوهراني راه معكم، وانا غادي نعطي الراي تاعي في واحد الحاجة بخصوص اللي راهم dans les plateaux، وخاصة بعض les anciens joueurs تاع les années 80 وبعض الاعلاميين. Bon، حنا راه عندنا en tant que نصيحة و en tant que ملاحظة رانا نشوفوا فيها حنايا هادو dans les plateaux في بعض الاحيان تاع النهار، تاع الهداف، تاع الشروق. Bon، ما عليناش، حنا بالنسبة رانا من المتتبعين تاع الحصة تاع الهداف الدولي، رانا من اللي بدات حلت رانا نتبعوا بها، parce que هما الاولين هنا في الجزائر اللي داروا هذه القناة الرياضية كلشي، وراهم مشكورين. حنا ماذا بينا، parce que حنا الشعب الجزائري يبغي ال football ونبغوا نتبعوا هاد الصوالح. Bon، ما عليناش. ساشا ولا انت محمد شيخي، في الحصة اللي فاتت كنت قدمت وقلت باللي يا ودي حنايا كي نهضروا بموضوعية وشفافيه ايوا احترافية، بصح حنا en tant que ملاحظة رانا نشوفوا ما كان لا احترافية لا موضوعية لا شفافية، رانا نشوفوا النقد من اجل النقد، ايا واعطي لذاك واعطي لهذاك، بكل صراحة. وغادي نعطيك الدليل، كيما في بعض الاحيان كيما المحلل سي ماجيري ولا سي بشير، حنا كاع نحترموا كاع الناس، بصح في بعض الاحيان يمرقوها كاع، نهضروا الصح نيشان. ما مانا حتى ال public برا، وكان خدمتي مع ال public، mais بصح والله العظيم des fois كي نشوفوا هذيك الحصة كيما هكا، ايا ونشوفوهم ينتقدوا في اللاعبين وفي الفريق الوطني نهار اللي يخسر، والله العظيم الا قلبنا يضربنا قسما بالله العظيم، والله العظيم. ونعطيك الدليل في وضع الحصة هذه تاع بن مكشوف نهار اللي دارها سي محمد السي رضوان بوحنيكه، كان واحد journaliste وين قال لهم يا ودي انا je suis algérien mieux que مبولحي، على خاطر مبولحي بوه كونغولي. هذه ماشي احترافية، حنا رانا كاع مسلمين، وهاد الهضرة هذه ما تهضرش، déjà حرام مع ربي باش نقول واحد انا جزائري خير منك انت ولا كاع رانا جزائريين يا محمد. L'essentiel يكون يحمل جنسية جزائرية ومسلم، يجي يحمل الراية الوطنية ويعطيني le plus، مرحبا به، ايوا مبولحي وطن le plus، نهضروا صح. هذه un point. Deuxième point، العام اللي فات كيما هاد القيس نعقل نهار اللي كنت محمد شيخي توري في هذاك le joueur هني هذاك تاع la Belgique، نهار اللي كان يلعب في هذيك l'équipe تاعه الاولى، وزاد هضر معاكم في التليفون وكلشي باش يجي الفريق الوطني مسكين. سي ماجر من بعد قال لك راكم ديروا عليه هو الاشهار publicité. هل هذه احترافية او هذه شتبين لك؟ انسان en tant que joueur algérien راه يجي يلعب مع بلادي وكان يسجل اهداف وانتم وقت توروا فيه، ça fait plaisir en tant qu'algérien، نروح نقول لكم ديروا عليه publicité، هذه ماهيش هضره. زيد سي بن شيخ، حنا في بعض الاحيان كي نبغوا نجيبو joueur كيما نقولوا حنا من فرنسا ولا من اسبانيا ولا من طاليان en tant qu'algérien، سي بن شيخ يقول لك راه يقولوا انت نخمم وكون محسوبة ورعات لها، كيما نقولوا محسوبة ورغات لها فرنسا، ايوا ما يجيش. هاو هذه ثاني ماهيش هضره، هاو هذه ماهيش هضره. حنا ماذا بينا نجيب اللي يكونوا في اوروبا ملاح نجيبوهم، على خاطر علاش هادو en tant que des Algériens وراهم يشرفوا الراية الوطنية، وحنا ماذا بينا يكون عندنا منتخب وطني قوي باش ما يبقوش يضحكوا علينا كيما كنا، كيما قال لك الواحد هذاك من 90 وراهم كنا بالمحليين او نهضروا صح. كانت équipe الثانية كانت تجي تربحنا هنايا ايا وتجي مشاوره، هذه c'est une vérité لازم نهضروها. كاين في بعض الاحيان زعما 80% رانا نشوفوا هذو اللي في البلاطوات غير يعطي لذاك يعطي لهذاك، قارعوا غير نهار المنتخب الوطني ويتعطر تكومونسو تيرو عليه. ونعطيك انا الدليل، Coupe d'Afrique تاع 2015 غير خسروا مع Côte d'Ivoire منا، كان بوحنيكا منا، كان ماجر منا، يوم الشيخ منا، وليتو دقر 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 دقر. علاش ما دخل جابو ها سوداني؟ هذه ماهيش هضره، هاو هذه هي والاحترافيه. هاو دخل جابو، اي ولا ما يدخل جابو. كاين مدرب وطني هو اللي على باله بالشيء، هو اللي على باله، هو يدخل جابو ولا ما يدخلش. انتوما عطوا رايكم، كوطوك لعبوا ولا ما لعبوش مليح، كوطوك تحل المقابلة وتربح. ماجر ولا بن شيخ ولا اي واحد راهم يهضروا في les plateaux، شنو دخلك انت فيه؟ المدرب الوطني هو اللي يشوف عينيه. هاو كاع ما نطلعوش في ال niveau، والله الا راهم برا اير، والله العظيم راهم يضحكوا علينا قسما بالله، والله العظيم. هذه كورتوك نصيحة راني نمدها لكم، وكورتوك ملاحظة لعلكم ديروا عليا. حنا كاع نحترموا كاع الناس، هذه c'est une vérité. هاو الانسان كي يهدر الحصة، حنا رانا نتبعوا فيكم ونبغوا هاد الحصة تاع الهداف تاع الدولي تاع 100% foot وكلشي. انا والله العظيم ملي بدات راني نتبع فيها كلشي، parce que انا من بكري نبغي كره القدم ونبغي الفريق الوطني بزاف وكلشي. بصح ولكن نتوما لازم تشجعوا الفريق الوطني، ونهار يتعطل ماشي كيما نقولوا حنا تجيكم l'occasion تكومونسو تمنشروا فيهم وتكومونسو تهضروا في هضره اللي ماهي زعما في المستوى، او نهضروا صح. او كيما كاين في بعض الناس وبعض اللي كيسموه ولاو يدخلوا هذا محلي هذا محترف، هذه ماهيش هضره. ها هذه هي الاحترافية محمد شيخي، محلي محترف، فريق وطني والاحسن هو اللي يلعب. المحليين ما راهمش يخدموا. déjà لو كان تروح انا وياك محمد شيخي نروح نديك انا هو les stades كي راهم يترينو تخلع. شوف غير une séance تاع الاهلي ولا تاع الزمالك ولا تاع تي بي مازامبي، هادو غير زعما ماشي حصة وحده يديروها هنا في ال championnat، يديروها ويفوا عليهم. تم الخطرات ناقصين. وخلينا من هذا الموضوع parce que هذا موضوع طويل. mais بصح انا كنت نصيحة راني ننصح انا في les anciens joueurs ولا بعض الاعلاميين، هادو راهم كاع خاوتنا ورانا كاع نحترموهم. بصح الله يرحم لكم الوالدين، انا راني نقول لكم الله يرحم لكم الوالدين، حبسونا من هذا ال critique على les professionnels ولا الفريق الوطني نهار يخسر تولوا تهرسوا فيه بالهضره تاعكم. اعطي رايك على الماتش، اعطي تحليل على الماتش، اعطي ال joueur قال ودي هذاك راه ناقص، هذاك ربما ما لعبش مليح، ماشي نروح ننتقد انا مدرب ولا نبقى نهضر هضره تاع شكيل. ايا نقول كيما مداري في بعض الاحيان ماجير ولا بن شيخ ولا يقول لك على ما عندناش لاعبين هنا، ها رانا نجيبو من برا، ها هذوك راهم c'est des Algériens يا سي ماجير، هاو تجي من برا، هاو كونتو نتوما، ها ما كونتوش، هاو ديرو des écoles d'information كيما راهم دايرين في l'Afrique، كيما راه داير كايطا، داير دروكبا، داير توري، داير هذا روجي، هذا روجي ميلا، دايرين des anciens joueurs des écoles ويخدموا ويعاونوا بلادهم. est-ce que هما راهم يجوا تما في نقولوا حنا في الحصص وكومونسي يمنشروا في les joueurs تاعهم، ايا ويمنشروا في كيما نقولوا على الفريق الوطني. ها رانا نشوفوا غير هنايا، انا مازال ما شفتهاش، او نهضروا صح. او كيما انت محمد شيخي في هذيك الحصة تاع اللي فاتت هذه مور ال partie تاع نيجيريا، ايا قلت الفريق البرازيلي خسر ب7، ايا واللاعبين وصرحوا، ايا وهضروا بلي زعما سمحوا لنا اول الشعب زعما اول الشعب البرازيلي، ايا قلت زعما هنا زعما على ما يهضروش. يا سي محمد شيخي القائد الفريق قال مجاني وهدر، رئيس الاتحادية محمد روراوة وهدر، ايا والمدرب الوطني يهدر، ها بزاف ها غادي كاع يهضروا. ها انسان ثاني كونه يفهم هاد الصوالح. وزيد بالزيادة الفريق البرازيلي خرج من الدورة، بصح حنا ما خرجناش، حنا خسرنا 3-1، بصح مازال الحدود تاعنا قائمة، ما تاليمينيناش. وبالك هاد الهضرة كاع اللي راهم يهضروا بها صاصبوا نروحو coupe du monde، ومن بعد هاد الهضرة تولي عليهم هما. Tout est possible، قادرين نربحو les quatre matchs، نيجيريا دير غير match nul نروحو هنا ولا problème، من نربط ربي برحمته. شاو دروك نركزو على la Coupe d'Afrique، وكيبقاو يجيبو من les joueurs من هنا، ماشي تبقاو ها رانا نجيبو من هنا وعندك، ها ما عندكش، ما عندناش، ما نكذبوش على روحنا. C'est une vérité. انا مانيش contre على les joueurs locaux ولا زعما ما نبغيش les joueurs المحليين، لا بالعكس، حنا لاعبين تاع الثمانينات كاع نبغوهم، كاع نبغوهم. كي ماجر، كي بن شيخ، كي عصاد، كي سربح، كاع فرحونا هادو تاني، بصح كانت عندهم هذاك مستوى عالي، على خاطر الجيل هذاك تاع بكري، هذاك تاع les années 80، لو كان محسوب راهم دروك كيما راهم كيما دروك يروحوا بعيد، نعطيها لك رسمي، parce que كان عندهم مستوى. انا راني نقول كاع الهادو اللي في بلاطو كيما هادو البارح قعدوا في الحصة تاع النهار وتاع الشروق، ايوا دايما هادوك رانا نعرفهم، اعطي لذاك اعطي لهذاك اعطي لذاك اعطي لهذاك، هذاك ما يقارعوا. هيا قعدوا يهضروا، واحد يقول له بن يحيى، واحد يقول له مفتاح، واحد يقول له كيسموه هذاك بن عمري، واحد يقول له بن دبكه، واحد يقول اودي هادو c'est des joueurs moyens، لاعبين مع كل احتراماتنا اليوم، لاعبين ما عندهمش مستوى حتى مستوى l'africain، parce que ما طالعيش dans une base صحيحه، طالعين غير كيما هاك وما نلوموهمش، ما نكذبوش على روحنا. على خاطر des commentaires يقول لك هاو نعطيه فرصة لهذا، كيفاش نعطيه فرصة؟ المدرب راه يشوف دروك ال football تقدم، دروك المدرب كي يشوف un joueur غير في التدريبات كي راه يدير تربص محليا يعرفه بلا ما يسيه، هاو سي هذه تاع بكري، ويكون يلعبوا les matchs amicaux وكان المستوى تاع l'Afrique شوية كان فاهم، كنا نسيو. بصح دروك المستوى تاع l'Afrique تطور، ماهناش كيما بكري. نيجيريا راهي تلعب كاع pré-professionnel، مستوى عالي، كاميرون كيف كيف، زيد السينيغال، المغرب، كاع les pays africains، غانا، كاع راهم يلعبوا pré-professionnel، مستوى عالي كاع في اوروبا. نهضروا صح، ما قال زعما مصر اللي عندها trois joueurs ولا حاجة، بصح المستوى تاع مصر ماشي كيما هنا، ال championnat تاع مصر ماشي كيما هنا. déjà لو كان تروح تشوف غير مركز التكوين تاع الاهلي ولا الزمالك اي ولا الاسماعيلي او تخاتي كيما تاع البارسا، راسك يضرك، يخدموا هادو، او حنا نتاو على ما يخدموش. ال championnat تاعنا ضعيفة، و les présidents des clubs ما راهمش يخدموا وما راهمش يكونوا. هما تبقوش نتوما تطيحوا على الرئيس الاتحادية والاتحاديه، الاتحادية دارت اللي عليها، عاونتهم في الاموال وراهي تسير، الاتحادية تسير، و les présidents هما اللي ماهمش يكونوا. هاو علاش ما يديروش des centres d'information chaque club رواحهم، ونخدم بالشي اللي عندي من الفئات الشبانيه يوم نطلع. ها هو يروح يجيب joueur يعطيه 200 300، وكاين اللي ما باعش ديك contrôle des balles، و joueur واحد تلقى ضرب territoire national. هاو تقول لي هاو المحلي راهم حاكرينه، لا، déjà رئيس الاتحادية قال لهم اخدموا انتوما، او ما نكذبوش على روحنا. تسير تاع ال football algérien راكم حاسبين بالك الناس هادو بالك زعما راكم حاسبين حاجة سهلة، راه غير président de club، غير واحد président تاع club راه حاصل غير باش يخلص الجواره، ويتحرى رئيس الاتحادية يسيرك première division، deuxième division، فريق الوقت بزاف. يا محمد راه سلكها، وحنا يسلك لنا غير الفريق الوطني بزاف، وال championnat هنا هما les présidents هما اللي كيتفاهموا بيناتهم ويخدموا بالشي من تحت ويخدموا حاجة سهلة نجمو نديروها. على راه كره، ما كرهش مسكين، ما كره، هو ما كره، هو كره هو، ويوم ما تبقوا طايحين عليه لا. ها راه في قطر البارح طاوه وسام ذهبي في قطر استعرضوا به، c'est un bon gestionnaire، ما نكذبوش على روحنا، الارقام تهدر. 24 عام حنا ما روحناش coupe du monde بيه هو، وبالسياسه تاع اللي كانت ناجحة روحنا ولا coupe du monde، روحنا deux fois، روحنا huitième de finale، ورانا نروحو la Coupe d'Afrique رانا نتاهلو بالسيجار، او نكذبوا على روحنا. ما كان حتى président يخدم كيما هو، قسما بالله ما كانش. نهضروا صح، انا ماشي زعما مجاملة من عندي ولا، انا راني مجرد public مناصر تاع الفريق الوطني، بصح شو انا نهضروا هضره الحق، وماذا بينا حنايا toujours بلادنا تكون تشارك في المحافل الدولية، وهذا شرف لينا. وهادو قاعدين راهم يجيبوا معنا ايا c'est des Algériens، وشرف لينا راهم يحلونا le maillot national. هو سبحان الله، mais بصح هادو اللي هنا اللي يخدموا، هو ماشي نبقوا نهضروا في هضره تاع شكيل اللاعب المحلي هما ماشي يعيطوا له ها من لا، هذه ماهيش هضره. او كيما في القناة تاع النهار الخطرة اللي فاتت، هي كان مصطفى كويسي قاعد يهضر على بنت بكا كيفاش عيطوا. يا محمد هذا فريق وطني، عيطوا لك من بعد قال لك ولي صايب، ما تحوش تفهم عليها وكيفاه ومنا ومنا، بلادك احتاجتك، الوقت اللي تعيط لك تروح، الوقت اللي تقول لك ولي ولي. ما نبقوش نخدموا في التواصيل علاش وكيف وتخلقوا في هذه الفتنة، ماهيش مليحة، ماهيش مليحة والله ماهي مليحة. سبحان الله، هاو انتوما اللي لازم هاد الاعلاميين و des anciens joueurs تخلوا الاستقرار تاع المنتخب الوطني، وكفانا من هذه الهضرة تاع الشكيل، لاعب محلي لاعب محترف، هذا جاي من هي او بزاف والله العظيم بزاف، قسما بالله والله لا كاع مركتوها، نقسم لكم بالله مركتوها بزاف. هاو خدموا نتوما يومين، هاو غير قاعدين في الكرسي وقاعد تيري عليهم، هنعملوا الشيطان، هنعملوا الشيطان والله العظيم. الا كنتو حنا والله لا قلبنا درنا، والله كي نبقى نشوف هكا والله العظيم je suis déçu. لا هادو راهم كاع جزائريين وراهم يمثلوا الراية الوطنية، وانتوما تكونوا معاه كما قال لكم المدرب. او حنا جا مدرب ليه كاس مسكين مشروع علي لوزيت مسكين ما بغاش يقعد، قتلتوه بالهضره، شبعتوه مسكين. ها سعد المدرب المحلي تاني كيما قال لك واحد معاه منصرتوه بزاف. او كيما سي ماجر في بعض الاحيان عنده تناقض في الكلام تاعه، في بعض الاحيان يقول لك راني مع الاستقرار، المدرب لازم يكون زعما مع الاستقرار، وفي يوم من جهة ثانية نهار الي لوزيت قال لك وين خرجنا من الدور الاول تاع Coupe d'Afrique لازم يروح. ها شو الهضرة كي دايرة، هاو زوج هضرات في هضره، هاو هذه هي الموضوعية، ايوا الشفافية سي محمد الشيخي، هذا موضوعية، ايوا الشفافية. انسان لازم تكون حصة في المستوى، حصة كيما تاع beIN Sports ولا تاع ميديا تاع المغرب، شو حصة تاعهم كي دايرين، يشجعوا اللاعبين، يشجعوا المنتخب الوطني، عندنا Coupe d'Afrique، عندنا Coupe du monde، ها ماشي يروح يقولوا ها رانا نجيبو من برا. او هادو الجزائريين راك تجيب من برا، راه يمد لك علامك كيفك كيفاه، والمحلي لازم يخدم، او المحلي نهضروا الصراحة الانسان. انا كلشي تما هو الحصة تاعكم تما هذيك تاع الهداف، ربما انا كي نجمع ربما مع واحد منهم، ربما والله العظيم نعطيك question والله العظيم قادر كاع ما يجاوبنيش، على خاطر حنا رانا نعرفوا كرة القدم ونعطوا راينا الصحيح في طول بلادنا، ما نخلوش الناس يضحكوا علينا برا. في بعض الأحيان نتوما راكم تهضروا على les joueurs locaux، أنا راني نقولها يا ونزيد نعاودها، مانيش contre على les joueurs locaux، كاع رانا جزائريين، حنا ماذا بينا كي يكون un joueur زعما كيطرطق ماذا بينا، حنا كيما وين سليماني راح حنا فرحنا، سوداني كيف كيف، بصح ماشي نقول ها ما راهمش يعطوك فرصة نجيبو، ها ما عندكش هنا. كي ما يكونش عندك les centres d'information في chaque club وما ينتهوش بالفئات الشبانيه ويكون استقرار من président من المدرب من ال manager، ما دير والو. قول كيف جا دار لهم حصة انخلع، من المستحيل غير باش تطلع joueur في المستوى العالي، مستحيل. يروح مدرب يجي مدرب يروح مدرب يجي، وهذا الشيء ماشي اتحادية، ال président ديك لا، وانا على نجيب مدرب ونجيب مدرب، هاو نخدم الفئات الشبانيه هي ونطلع، ايوا ونجيب manager ونجيب ونخليه 5 6 7 كاع في les clubs، وين كيديروا كاع les clubs d'information من على 10 سنين يمد لك الانتاج. او كيما بن شيخ يقول لك هاو la pâte كاينه، هاو بصح la pâte يا سي بن شيخ، انت كي تبغي تخدم حبه pâtisserie شابه فيها la crème والدنيا، الا لازم تحضر لها، دير لها شوية زواق منها، تشد منها للسني، دير لها الفرطي بشوية، هذا هو جوال باش عاد تعطيك حبه pâtisserie شابه. او بصح la pâte محطوطة هي وهايمه، كي تطلعها ما تطلعش. Pour l'instant ما عندناش حتى. الهندوراس من قارة لقاره دخلت des gardiens مستوى ضعيف. زيد ailier droit، خرجوا لي ailier droit de poste de métier، ما كاش. Ailier gauche de poste de métier، ما كاش. L'axe central poste de métier، ما كاش. Milieu terrain ما كان والو، ما كاش، والله ما كان. اروح نروح معاكم هنا لل terrain اذا كان. علاه المدرب كره باش يلقى un joueur مستوى عالي هيا وما يعيطلاش؟ C'est impossible، كاش منها، مستوى ضعيف. هاد الخطرة بالك غادي يجيبوا هذاك مشاش، هذاك اللي يلعب في مارسي، وكاين جول تاع ستراسبورغ يطير. بصح ما تبقوش تهضروا رانا نجيبو من برا، ما عندناش gardien، ما عندناش gardien. هاو سي ماموش جول، مع كل احتراماتنا ليهم، c'est un gardien تاع championnat. دوخاني زوطو من بعيد قاينها له شعر partie تاع الهندوراس من قارة قارة دخلت، parce que علاه؟ Championnat ضعيفه. هما ما نكذبوش على رواحنا، championnat ضعيفه. ها راه بن شيخ راه كبير، والله دخل يترب لهم كاع يماركيها، parce que علاه؟ ما كان والو، défenseur ما كانش. او كيما كان حشود من بعيد يماركيها، الناس كاس مشيعاته، parce que ما عندكش les gardiens. ها نعملو شيطان، ها ما نكذبوش على رواحنا ولا نغلطو في الراي العام، لازم نهضروا الصح باش المستوى تاعنا هو يطلع. Est-ce que غادي نقول لكم نتوما عندكم واحد كيما الشعبان مرزقان، خرج واحد كيما فرقاني ولا بن شيخ ولا مارجان ولا بلومي ولا عصار ولا، ها ما كاش، يا ما كاش والراهب. ها نعملو شيطان، ما نهضروش لغة الخشب. محلي لعبنا من 90 وروح وكلعبنا من محلي شدنا Coupe d'Afrique وما كناش نروحو. ودروك نزيدكم حاجة، المستوى تاع الدول الافريقية تطور، ماشي كيما بكري. دروك تنزانيا كنتو تقولوا ضعيفة، ايوا اثيوبيا ضعيفة، le contraire حقيقة عندهم مستوى متواضع، بصح كل لعب بالمحليين والله يربحوا. اثيوبيا 2014 لعبت match barrage، ما تنسوش، لازم ندخلوها بعين الاعتبار. ها راهي اوغندا شحال من سنة ولات، ما نقولوش في فريق ضعيف، tout est possible. Donc المستوى تاع l'Afrique طور، طلع طلع طلع. ايوا حنا محلي مازال غير تحت، محلي مازال غير تحت، ما نكذبوش على روحنا. حنا كلشي سياسة تاع محمد روراوة، والله يجعل دائما يقعد président. هذه حنا رانا نتمنوها contre public، parce que خدم اللي كان جاب لنا القانون تاع البهاماس، الله يخلف عليه ولا يطولنا في عمره، اللي خدمنا contre des Algériens راهم يجي يلعبوا معانا. بصح انتم لازم تشجعوه وتعاونوه. وهنا les clubs، les présidents يخدموا، يشمروا على يديهم ويديروا des centres de formation ويخدموا كيما ال président تاع تي بي مازومبي. ها راه قرباج، راح راسه دراه، président واحد عنده طائره خاصة تاعه، ملعب تاعه، عنده école de formation تاعه، ويجيب des joueurs ويعاود يبيعهم، راهم كاع في اوروبا. ها الناس اللي تخدم. او على président يقرا الدولة تعطيهم، بعد يقول لك هاو الاتحادية هم اللي يقايلوا فيهم. ها على الشيطان، شمروا على يديكم ويخدموا. هادي نهضروا هكا باش المستوى تاع ال championnat هو يطلع. كيديروا هاد القاعده، كاع les présidents كاع des clubs يتفاهموا، قال يا ودي انا ما نجيبش joueur نعطيك مليار، joueur يسني ما على بالي شحال، لا حنا زعما ماناش حاسدينهم. يخدموا centre de formation في chaque club، ويكون استقرار تاع المدرب وتاع ال président وتاع ال manager، ويخدموا من الفئات الشبانيه ونطلع كيما كنا بكري. حنا بكري لامسيو كانوا غير ولاد الحمري، تروح لامسيه كيف كيف، تروح CRB كيف كيف، ونخدم بالشيء اللي عندي. نبغى نخسرو، بصح منا على 10 سنين طلع لاعبين في المستوى العالي، ديرهم مع les joueurs هادو تاعنا، نديرهم الهداف، ادي حاجة شابه، بصح مستوى عالي كيف كيف. او تعطيك مستوى تاع المحلي ضعيف ضعيف ضعيف، ما تبقاش تهضروا عليهم، ما نكذبوش على روحنا. او كيما البارح غادي يهضروا هذا ولا يقول ها هو مفتاح، ها هو بن يحيى، ها هو نعملوا شي ما سلكوش صح، يسلكها بن يحيى وفي العكس، ولاو يهضروا على بن سبعيني. ها راه بن سبعيني déjà ما راهش الاولى. ثاني حاجة، هو كي راه يلعب فيران ما يلعبش هو في l'axe، راه يلعب milieu. هنا الشيطان ومازال يزيد يطور المستوى تاعه، ماشي حاجة سهلة، على خاطر ال poste تاع l'axe central ماشي سهل، لازم يكون واحد في القمه اللي يعطي، اللي تكون عنده خبره ويعطيك l'assurance. هنا الشيطان ها القروي محلي من النهار الاول، انا قلتها لهم اقسم بالله والله العظيم تحاسبوني بالله، لكن شت دار زيتي l'arrière droit صح معليش، ودار في l'axe central بالقروي، قلت لهم والله لا غادي نخسروا بالقروي ثقيل، ما لعبهاش ما لعبهاش انا بالقروي، كون دار طاهر خير منه. طاهر يلعب في راه يلعب في ال championnat تاع فرنسا، اي وسط ال gabarit ولا كان دايرة، ولا كون دار بلاصتك يديرها، بصح بالقروي ماشي جواب، هذا يلعب المحلي يدير لك dégâts اللي يخسرك. هذه هي، وحنا كنتو هذا راينا وكنتو نصيحة راهي ليكم كاع les anciens joueurs ايوا بعض الاعلاميين، ماذا بكم الله يرحم لكم الوالدين، شجعوا المنتخب الوطني وما تبقوش تهضروا رانا نجيبو من مرة وهذا لاعب محترف ايوا هذا محلي. وكما السي بوحنيكه انت ماذا بك الله يرحم لك الوالدين، كما في الحصة تاع 3 تاع نيجيريا عاود تجبد تاع الجيل منا، خلونا من صراعات الاجيال. نتوما كنتو تقولوا في غولي في غولي، ما هضر ما والو، نتحدى اي واحد، مجرد site مجرد كتبه ما نديرش عليها. في غولي déjà ما يهضرش كاع، كي يهضر interview كي يهضر بفمه تما هو، بصح ال site قادر خو قادر اخته قادر اي واحد. ما ديرولناش هاد الفتنة كيما هكا، صراعات الاجيال ماهيش مليحة، كل جيل وراه في بلاصته، واللي كيما نقولوا زعما بارك الله فيه. هذه هي، وكنتك نصيحة لينا كاع والفائدة تاع المنتخب الوطني. ايوا والسلام عليكم، وإلا كاش ما قلنا لكم حاجة ماشي مليحة سمعونا، بارك الله فيكم.